السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم حبايبي؟ إن شاء الله تكونوا بصحة وعافية. أنتم من يعز عليكم. اليوم جيت لكم فيديو جديد، روتين جديد من بيت الإجازات، طبعا في الديرة وكذا. فحبيت إني أصور لكم يومي، هاليومين اللي قضيناها في الديرة. طبعا نزلنا الديرة لظروف ما، فقلت بما اني راح انظف البيت وكذا فراح اصور لكم ان شاء الله شوية مقتطفات يعني من روتيني في بيتي في الديرة. فبسم الله توكلت على الله، ولا حول ولا قوة الا بالله. اللهم ادمها نعمة واحفظها لنا من الزوال. فهنا بدأت الصراحة اني اغسل مواعين بعد ما عشيتهم الصراحة. للحين جينا على كذا على العشاء، يوم الخميس في الليل جينا على العشاء كذا، وبعد ما تعشوا كذا أخذنا عشاء الصراحة يعني من برا وكذا. بعد ما خلصوا قلت أغسل المواعين بما أني بنظف البيت وبرتب البيت، وتعرفون يعني لازم من الغبار الحشرات وكذا أهوي البيت. فتوكلت على الله وبدأت أغسل المواعين قلت لكم، وبعدين بقى أمسح الدولاب، أنظف الطاولة أمسحها، الفرن، فزي كذا. بعد ما خلصت المواعين طبعا بدأت أرتب الملاعق بعد ما نظفتها ونشفتها، وأدخلها في الدرج. طبعا الدولاب عندي الحمد لله مترتب ومتنظف. هنا مناديل مبللات، طبعا عشقي اللي ما أستغني عنها، زي ما قلت لكم أحطت فيها شوية ديتول وشوية كلور، وأبدأ مسح فيها الرخامة الصراحة. فهي تبدأ تنظف لي تعقم لي الرخامة، بما أن فيها كلور فيها ديتول الصراحة. فبدأت أمسح فيها الأسطح عندي، سطح الفرن، الطاولات، الحاجات اللي على الدولاب بدأت أمسح فيها. فهي المنقذ الوحيد لي الصراحة. بعد ما خلصت ولعت على الفحم قبل ما أبدأ أكنس وأمسح وكذا، على ما يعني يتولع عندي الفحم أبدأ أنظف البيت. رتبت غرفة جلوسنا، كنستها، مسحتها، بعد مسحت الطاولات طبعا بالمناديل. طبعا بعد ما خلصت لازم أكنس. بيت العنكبوت عندي الله لا يوريكم يا بنات، أجلس أسبوعين 3 أسابيع عن البيت والله العظيم، يعني ألقاه متشعب في البيت والله، يعني كأنه يقول بستحل البيت وبطردكم من البيت، يلا هذا بيتي. فأعاني الصراحة من بيت العنكبوت في البيت الصراحة. أخذت هذه المكنسة اللي يعني تنظف البيت العنكبوت وكذا، نظفت السقف ونظفت الديكور. بعد ما نزل من الأرض بدأت أكنس الأرض وأمسحها الصراحة. هنا المجلس بدأت أكنسه بعد ما نفضت حتى هو. فالله لا يوريكم يعني من كمية هو الحمد لله يعني شبه نظيف البيت، يعني أكثر شيء هو مترتب ونظيف الحمد لله عندي البيت. بس أكثر شيء عندي اللي بهذني بيت العنكبوت، والله يكرمكم اللصق يعني، أو إيش تقول له، الوزق أو اللي هو، فهو اللي أكثر شيء متعبني بعد. فالله المستعان من وين يدخل والله العظيم إني ما أدري.
في فتحات، ما أدري، يمكن مع فتحات ال فتحات الكهرباء المربعة هذيك اللي في الجدار. فالحمد لله على كل حال. طبعا بعدها كان نستخدم الغرفة جلوسنا، بعدها مسحتها. فالحمد لله قلت لكم أنا مسوية للبيت تنظيف عميق قبل ما أطلع، يعني قبلها يمكن ب3 أسابيع كذا قبل ما أنزل الديرة. كنت بنظف البيت، نظفت الدولاب، رتبته، كنست جوة الدولاب، بعد غسلته. فالحمد لله على كل حال. فحبيت إني أشكركم من الفيديو هذا على كلامكم في كومنتاتكم اللي في الفيديو اللي راح. ربي يسعدكم يا رب وينول لكم مرادكم يا رب العالمين. زي ما أسعدتوني في كلامكم، يعني الصراحة كلامكم يشرح القلب قسما بالله، كأنكم خواتي. الله يسعدكم يا رب، وأكثر من خواتي والله. فحابة أشكر واحدة من الكومنتات، يعني أكثر واحدة يعني أحسها متفاعلة معي، عن أخوي وكذا، تسألني عن أخوي كيفه. والله إنه تعبان إلى الآن، يعني الحمد لله على كل حال. هو تعرفون يعني مصاب وكذا، فالحمد لله على كل. إن شاء الله إن شاء الله ادعوا إن الله ييسر له طلعته، إنها تتيسر يا رب ويتشافى يا رب بإذن الله. أملنا بالله كبير. فشكرا على سؤالها الصراحة، والله العظيم يعني أنتم ناس والله عسل والله. خلاص هنا خلصت. بعدين مسحت الأرضية، طبعا ما أستغني عنها. كنت أبغسل الأرض، بس والله العظيم يعني كنت مستعجلة كذا، أبغى أروح عند أمي الله يحفظها يا رب ويسعدها. كنت مستعجلة أبغى أروح عندها، قلت بخلص البيت سريع سريع وبروح لها الله يسعدها يا رب. فقالت تعالوا عندي وسولفوا، يعني أنا أصلا رايحة الله لا يعوقنا بشر. فقلت خلاص على ما أخلص البيت وأنظفه. طبعا هذا في اليوم الثاني تنظيف ذا، وهذا اليوم الثاني يوم الجمعة. فقلت بنظف البيت في العصر كذا قبل ما أجيها في الليل. قلت بسويها عشاء ونتعشى سوا أنا وياها الله يحفظها يا رب، أنا وياها وخواتي. فقلت أستعجل قبل ما أروح أنظف البيت، وقلت بعدين أغسله. الصراحة لما أنزل إن شاء الله مرة ثانية راح أغسله بإذن الله. فهنا بعد ما خلصت طفيت عن الفحم. الصراحة أنا طفيت عنه لأني قلت بشتغل، فبعدين شغلت عليه واحد ثاني، هذاك ذبل الصراحة. بعدين شغلت على البخور وقلت أبخر البيت قبل ما أروح، وبعدها أبدأ أطبخ. هنا خلاص بدأ المغرب، خلاص غربت قدحين في الليل. قلت أبدأ أطبخ العشاء وأروح لها الله يحفظها يا رب. فهنا خلاص ختمتها بالبخور وبخرت البيت وخلصت. وغرفة جلوسنا بعد. فقلت يلا يا بنتي حنان ما بدهاش، ابدأي اطبخي. مع اني غسلت تو ونظفت، بس كل شيء فداء عيونها الله يسعدها يا رب. فهنا بعد ما خلصت العشاء حطيتها في حافظات وسويت قهوتي وانطلقنا إلى أمي. طبعا بعدها قبل ما أروح لها مريت محل الحلا، ناخذ لنا حلا بعد ما نتعشى وكذا نحلي، وبعدها رحت لها. طبعا جلسنا في الحوش، بما أن الحوش الحمد لله عندنا أجواءنا حلوة، يعني الحمد لله الأجواء شبه باردة يعني حلوة، بس إن تعرفون كبار السن ما يتحملونها وكذا.
فقلت نجلس أفرش في الحوش ونجلس أنا وياهم في الحوش ونتعشى. اللهم أدمها نعمة واحفظها لنا من الزوال. طبعا بعد ما خلصنا ارتحنا شوي، بعدين تقهوينا طبعا وخلصنا. طبعا اليومين هذه كأنها يوم، الله المستعان من سرعتها وحلاوتها الصراحة. فبعدها توكلنا على الله. كان هذا اليوم أمس يوم السبت، كنا بنطلع الخميس خلاص. وبعدها صورت لكم بما أن الأجواء كانت مطر ما شاء الله تبارك الله، فحبيت أصور لكم شوية مقتطفات كذا عن ديرتنا بما أن جاها مطر ما شاء الله. يعني قابلنا مطر غزير، بتشوفون في الصور في الفيديوهات، يعني مطر ما شاء الله غزير الصراحة. فالحمد لله على كل حال. وهنا بكذا ختمت معكم الفيديو. يعطيكم ألف ألف عافية، مع السلامة. بس لا تنسوني بالله عليكم، ما تنسوني من الكومنتات، اللايك، لا تنسوني من اللايك، الله يسعدكم يا رب. عشان يرتفع فيديو يطلع اكسبلور يشاهدوني كثير. فلا أوصيكم الصراحة، والله أنتم عسل الصراحة، يعني ما يحتاج أني أوصيكم. فيعطيكم العافية ومع السلامة.